اهلا بيكم في قناة ميمي تارot. دي ضمرة روحانية. مين عايز يسمع صوتك دلوقتي او يكلمك يمكن يتصل بيك كمان؟ مين هو الشخص ده وليه عايز يسمع صوتك؟ مفيش اختيارات، مفيش حروف. دي بتبقى بكارت الطاقة. اول كارت انا بقوله اذا كان منطبق على الطاقة بتاعتك تقدر تسمع الفيديو ده، اذا كان مش منطبق على وضعك يعني وقت ما تسمع الفيديو فممكن ترجع له في توقيت تاني او تشوف قائمة اختار كارت هيكون فيها فيديوهات باختيارك انت. اوكي، فاذا حابب تسمع الضمرة اهلا بيك. الشخص اللي عايز يسمع صوتك دلوقتي هو في حالة صعبة جدا، في وضع يعني قاسي عليه شوية، بيعافر في الحياة او يمكن عليه ضغوطات مسؤوليات كتيرة قوي. عنده ضغط من الأسرة بتاعته انه يرتبط او انه يستمر في علاقة هو فيها. اذا كان هو مش متزوج يبقى فيه ضغط قوي جدا من أسرته انه يتزوج ويرتبط، واذا كان هو مرتبط ويعني في علاقة او كده او فيها مشاكل فده معناه ان الاسرة بتاعته بتضغط عليه انه يكمل وما يحصلش انفصال او ما يحصلش مشاكل. طيب هو ايه الرابطة اللي بينك وبين الشخص ده؟ ايه طبيعة العلاقة بينك وبينه؟ البرج بتاعه هنا هو ممكن يكون برج الجوزاء. مش عارفة ازاي شفتهم جوزاء لا اله الا الله. ممكن يكون برج القوس وممكن يكون برج الاسد. تمام، هو طاقته نارية عامة. الطاقة بتاعته حد من برج ناري، يعني اسد حمل قوس، بس اكتر حاجة انه يكون القوس او يكون الاسد. طيب علاقته بيك ايه؟ علاقته الحقيقية بيك دلوقتي منقطع، مش بتتكلموا مع بعض او مفيش بينكوا تواصل، لكن قبل كده علاقته بيك كانت يعني تحس ان فيها حد فيكو لما انت بتدي اكتر هو بيتجنب انه يدي، او لما انت بتقرب هو كان بيبعد، لما انت بتبعد هو كان بيحاول يقرب. كان فيها جزء يعني تلاعبي شوية سواء بقصد او بدون قصد. ممكن انت تكون كنت مفكره توأم شعلة، ممكن لبعضكم يكون بالفعل هو علاقة توأم شعلة، بس انت وهو دلوقتي مش بتتكلموا اصلا، متخاصمين وقاطعين بقالكوا فترة، قاطعين الكلام وقاطعين التواصل. مش قادرة احس ببلوكات قوية على قد ما قادرة احس انه يعني في حدود، ان انت حطيت حد للشخص ده. ممكن تكون سايب له طريقة يعرف يكلمك بيها، بس يعني في نيتك انه لو جه كلمك انت مش يا اما انك هتتعصب عليه، اما ان انت هتعمل ولا كأنك شفت المكالمة بتاعته. طيب هو ليه عايز يسمع صوتك دلوقتي او عايز يكلمك؟ ليه عايز يسمع صوتك؟ حزين جدا الشخص ده، يعني هو تعبان قوي من غيرك انت ومش عارف يبطل تفكير فيك. حتى ممكن انتوا عارفين لبعضكم الشخص ده ممكن يكون هيتزوج قريب او حاجة، بس مش منك انت، تقريبا هيتزوج من حد تاني او هو بالفعل في الطاقة دي. عايز يسمع صوتك عشان صوتك يقدر يخرجه من احساسه بالوحدة ومن احساسه بالحزن واليأس وعدم المقدرة على تغيير حياته. انت جايز كنت بتطمنه وكنت بتفرحه وكنت بتبسطه، بس هو دلوقتي يعني مش عارف يكون سعيد بمعنى صح، ومش عارف يكون مبسوط، وده بسبب انه حاسس ان دايرة تفكيره فيك انت كتير قوي، يعني بيفكر فيك كتير جدا، بيفكر فيك ممكن كل يوم كل شوية بتيجي على باله، وقد يكون هو اللي بعدك عنه بتصرفاته، او هو اللي قالك نسيب بعض او ننفصل. يعني جايز انت ما كانش في نيتك تنفصل عن الشخص ده، بس هو بقى اللي عمل حاجات او تصرف معاك بطريقة خلتكم انتوا الاتنين يعني خلاص بقى تنفصلوا وتسيبوا بعض. اوكي، شكرا ليكم الناس اللي كانت معانا في الضمرة دي. اشوفكم ان شاء الله على خير في فيديوهات تانية. حاسه اني هاخد لكم رسالة بس ثواني كده.
عشان متشقلبة. اوكي طيب، هو انت برضو يعني مش بالضرورة مع الشخص ده، بس انا حاساها ممكن ليك انت اكتر، ان انت محتاج تناقش مشاعرك، احساسك، رغباتك. الشخص ده انت يعني انت عارف بصراحة اللي ظاهرة ان انت يعني داخل، ومش حتة انت ممكن يبقى فيه في حياتك كذا حد، بس انت يعني عارف ان هو حد معين، مش داخل تتأكد، لا انت حد عارف ان هو حد معين، بس انت مش عارف حاجة عنه، او مش عارف اخباره ايه، او بيحصل معاه ايه. فممكن تكون لبعضكم هتبقى فرصة انكم تتكلموا من القلب للقلب، بس انا حاساها ان الفرصة دي يعني من نفسك لنفسك، مع نفسك. يعني انت بتكون صريح مع نفسك، او بتتكلم مع نفسك وتشوف انت ليه حبيت الشخص ده او ليه اتعلقت بيه. شكرا ليكم. اذا عجبكم فكرة الفيديو قولولي، وان شاء الله في وقت تاني نعملها بطريقة مفصلة شوية، وكونوا بأمان حتى أراكم الفيديو القادم. مع السلامة.